أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس موتر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج، والمعراج سفره سدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين
المذنبين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بلغ العلا بكماله كشف الضجا
بجماله حسن جميع خصاله صلوا علیہ وآلہ جسے چاہا دن پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا دن پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ تو ان کے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے بلغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلوا